اكزر هذا شد شد ورقب رقب. شو سبحان الله هاد الشينوا الطويل فيهم قدو قد سيرو الكحبه، كيطيروا تيعيا وكيولدوا شي دراري قدهم قد القويلبات ديال الفواكه. وشي عيالات عندهم علاش كيتوحموا حتى كطير على راجلها. تسوى تسي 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 تسي. والدري عندهم كتزاد فيه توحيمه جوجل هنا، démarrer بالخضر هنا، وال GPS عندو في راسو، وفيما صيفتي ما كيتلفش. وكتلقى امو كت installer ليه جوج ديال الحوايج، مدرستو فين جات ودرب عمر، حيت هما دابا الشينوا اللي ما كيصدقش ليهم كيصيفطوا لينا حنا لدرب عمر. وشو الذكاء، شو الذكاء كيداير دابا الشينوي بقوة الذكاء اللي عطاه الله كتعطيه نص ساعة ديال الوقت كيصاوب فيها PC portable، كتبقى ليه 10 دقائق كيعمش عينيه في boîte noire ديال الطيارة. احنا لا، حنا نص ساعة ما كتقدنا حتى في بيت الوضوء. ديك المرة شي نص نهار وانا داخل ليه والوالد كيتسناني نخرج. اوف اوف، حتى قول لي ما عندك قرايه، ما عندك دريه في حياتك. هذاك العصر باقي شي امان نصلي ولا نيسو منو؟ اقول لي انت واكل شي حاجة ما واكليناش معاك ولا؟ على ديك الماكلة الشينوا كياكلوا كلشي، جران، حناش، الفاع، عقارب، دبان، القمل اللي كياكلنا كياكلوه. دابا الشينوي بقوة الأعمال اللي عندو كيدير كاستروطه في الطريق. تشنقا تشو تشنقا جرد مالحة. الجرد مالحة. فين كنتي سارحة؟ والزوينة أيام اللي كيلقى شي جرانة وكيعيط لمراتو. تشنقا مدام نو سي جميلة ولما جاب الله مورا. يا ودي سمعوا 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 اش عيط راه من بعد، سمعوا اش عيط مورا. طن طن تسنقا مدام سي سي جميلة ولما هربات. وباش كيعجبوني الشينوا تحديد النسل، كيولد واحد يزيد ثاني مخالفة ولا غرامة كاع. اطل علينا حنا الرجال. وكتلقى واحد والد 16 100 الرواج عندو في الدار، كتلقى داخل وسط منهم ومنكري. قولي لي هذاك الدري مول الزرق ولد من؟ ولدي ويلي على ولدي. وهذاك مول الزرق شتو تغدى معانا فطر معانا ما مشاش لدارهم. ولدي ويلي على ولدي. وهذيك البنيته اللي معلقه في الشرجم، لا الاخرى مولات القرينات اللي لابسه الزرق، بنتي ويلي على بنتي. وهذا اللي جالس حدا رجليا تا هو لابس الزرق، قالب سكر ويلي على قالب سكر. الله يخرجنا من دار العيب بلا عيب. امال كتريكم شنت فهاد الصباح وطلع السلسلة السروال عاد هضر معايا. وراك عارفه خاسرة بحال مولاها ودير لها فيليل ولا بغات تولي ضحكه. تريكوش باغي تقول؟ قصد المصلح تصلح. اما باغي نقول والو السروال، شفتي ولا مازال؟ مازال عندي الماء في ركابي. وانت شفتي ولا ما شفتيش؟ راه انت اللي عند نوفل. وهاد نوفل راه قاهرني ب les dos d'âne د الفراكه، كاين يفرك فرك فرك وفين؟ في القعدة. القعدة ايوا شتف شتف هاي شوف كلشي كيشتف هاي. صافي التريكو بحال انت تتصبن بالناشف. انا الحمد لله اخي كنتصبن في الماكينة ديال الصابون، واخا كنحس بشوية ديال الدوخه ولكني هانيه. والشي انا راه واخا تيشتفوا عليا وتنتعصر، المهم تنتصبن صولو ماشي مع اللي سوا واللي ما يسواش. اوف هادي عندك الصح اخويا السروال، راه ما كاينش اللي كيقهرني قدوك جوج تقاشر وفيهم شي ريحه وبحال ما كيدوشوش وزيدينا بالبساله. وراه ديال البساله راه تقشيره وحده تتخنص كركور ديال الصابون. وكيقولوها تقشيره تقلب على خشى 100 عام. الله يصبنا مع التريكوات وصافي. باغي تقول مع القوامج؟ وانت شكون جبت شي قوامج السروال؟ واش هاد الايام ديما assorti مع القميجه ال rose؟ هذيك القميجه ال rose راه ما كنحملش فيها الصدفة، راه نوف الله يهديه ديما كيلبسها فوق مني وكتدبرني بداك ال col ديالها. الشي بعدا ملي تنشوفك انت وياها تنقول العشق الممنوع. وهذيك راه سنوات الضياع، ولكن الحمد لله تهنيت منها. شرقها مسمار الدوائر جونس الخياط داروا لها 32 غرزه. شوف فيك دابا تصلح وترجع للاحضان ديالك. وتش من احضان، راه الخياطة جاتها الوسط جدو لوحة ولا عزات عليه يديرها جفاف. صافي هاد العشرة كاملة وقلبتي عليها، والله ما عندك التيكيت علاش تحشم. على مالي انا اش كان بيني وبينها؟ انا راه النهار اللي جابني نوفل من البوتيك لقيتها عنده مصبنه ومعاوده وشبعانه نشار. والله ما تتسرب التريكو. شتي داك القميجه ال rose انا اللي تنعرفها، راه ما كاينش شي تريكو تيزقل منا الا انا. وعياش ما تضر ليا بجنابي. واحد النهار هي تسولتني انا طاجيره كنسكن في الماريو. وواحد النهار وحيدت صدفة قالت لي خلي عندك souvenir. اوه ولكن خوك طلع تريكو، قلت لها لا. والله ما تتكشف، داير زعما قدام الجاكيطه ديال ال cuir. مالك بقى فيك الحال حيت جابك متقوبين وسمحات فيك البيرميده. ده كان زمان، اما هاد الوقت مع الصايات والمينيات تتعايش الحياة. واجي معاهم من مسخوط الجينات. مع الصايه الحمراء. الصايه الحمراء بنت العبايل كحلة ودبرتي عليها. عرفتي كي ولات مينيه classe و 100% coton. او دغيا ولات مينيه، ياك ما تصبناش وشربات. تريكو تنقول لك ديما حيد منك هذاك العقلية ديما ال top modèle. شي هاد الوقت راه كاع الصايات مقصبات. oui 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 oui. انت راه خويا هاد الهضرة اللي غنقول لك تبقى بيناتنا. واحد النهار راه بانت لي المينيه وهي والسروال الكحل خارجين منها كاين الصابون مشادين باليد. وعلاش ما قلتيش ليا التريكو؟ ولا راه بغيت نقولها لك ولكن لقيتك مرقد. ويلي وش داك السروال الكحل لما راك الشبر راح تجافي انا راه ماشي تجي نود القريعه. هي بعد من السروال الكحل راه مقطع ود البال. شنو كان هو مقطع؟ انا غندوز ال sablage وال délavage ما تحققليش. ارضى بالواقع راه ما كتبغيكش انت اصاحبي. لا تتبغي لي انا. تصور معايا داك اللاك تطويله انا وياها في بلاكار واحد. تحية. شنو قلتي؟ شنو قلتي؟ ونزيدك النهار اللي خرجوا من ماكينة الصابون راه طلعوا للسطح وتنشروا بقبطه وحده. واش باغي تطقطق ليا الصدافه؟ واش انت معايا ولا مع السروال الكحل؟ وانا مع الاخرين. لا نهار الشيطان اش كدير؟ والله تقطع لك شي جوج خيوط هنايا. انت مول العقل دير عقلك. اسكت اسكت الباب ديال السطح كيتحل لازم مقابل. شكون هذاك؟ نوفل شفار المشير والمقابطه الحوايج. انا ما عرفتش علاش les milliardaires ديالنا اللي سولتيه تيقول لك انا بادي من الصفر. كيكون عنده صفر في راس مالو، كيخدم 4 سنين كيولي ملياردير. وانا اللي 30 عام هادي وانا بادي من الصفر، انا باقي في الصفر. مازال انا راه كان عندي avantage على ذاك الملياردير اللي بدا من الصفر. انا راه بديت ب 24000 ريال في الشهر مده عامين وانا تنتخلص بها. ولكن انا مبدر. انا ملي كنجلس نتحاسب مع راسي كنلقى راسي انا اللي فيا la faute. انا غير كرشي كانت خارجه عليا. كل صباح كنكون غادي للخدمة ضروري نفطر، ضروري نفطر. وكنمشي كناخذ كاس ديال اتاي ديال 30، كنخلي ديال درهم وكناخذ ديال 30 وجوج دراهم حرشه. واخا نقولوا الانسان شهوات ومن حقه يمتع راسو، الفرماج ليش؟ الفرماج ليش؟ مع 12 عاوتاني الناس العايقين كاع كيتسلوا لديورهم يتغداو، وانا محلول غادي للمحلابه. كنجلس عاوتاني ارا خبزه ارا باط ديال السرديل عادي، اي واحد كيتقوت. المناضه ليش؟ المناضه ليش؟ عاوتاني كنخرج من الخدمة مع 5، كنمشي direct للمقشده هي الاولى، وكنريح ارا كاس ديال الريب، ارا كيكة ديال درهم. سيرو لاش؟ سيرو لاش؟ à part كلشي حتى البلية كانت خارجه عليا. يوميا كتضرب 7:30، يوميا كتضرب 7:30 8 كاع لا تعطلت كتلقاني عند سمير مول الزريعه. ضروري 10 زريعه ولا درهم زريعه كل نهار. بعض المرات كناخذ 10 بيضاء و10 كحلة وكنعمر جيابي ونبقى غادي وحنين حنين. اللي تلاقى معايا عرا شوية هاك انا معاك هاك، وكون عاقلوا على الخير. والوالدة مسكينه ديما مقابلاني، اولدي بعد من البلية، اولدي حيد البلية. واحد المرة شمات فيا ريحه الزريعه كاع، ما كرهتش كل الارض تشقات ديك الساعة. وبالرغم من ذلك مسكينه ما قالتهاش للوالد كنبغيك ماما. ولكن حتى انا قاولتها وعدتها، عطيتها وعد حر، قلت لها ماما انا كنوعدك باش ما نبقاش نتناول هذا الشيء. شافت تحيات قالت ارا نخطب ليه باش يجمع راسو شوية، الدري مشتت. خطبات ليا واحد بنت الناس وهي تكمل ليا الباهيه. في ظرف عام شاري لها 2 فولارات، 2. وفين ما تخرج معايا ارا لا الزريعه ارا هادي. قهراتني. وعاد واحد خوها الصغير ديما ملصقينو فينا، وانا كندير معاه زوينة باش ما يقولش. راك عارف ضروري. مرة شريت له cornet ديال 100 وعاد بولو ديال درهم ديما هذيك. واحد المرة بقيت كنشري ليه في التصاور ديال 4 ريال، الاولى ما لقاش فيها الربحه، الثانية ما لقاش فيها الربحه، الثالثة ما لقاش فيها الربحه، الرابعة ما لقاش فيها، الخامسة هو بوحدو هو يعيق ويقول لي صافي يا عمي يلاه نمشيو. وبالرغم من ذلك كيعاود لهم كلشي. وهادشي كلكم. ونهار السبت هضره اخرى كنهضر معاكم الدراري، كنهضر معاكم كاملين. بعدوا من ال samedi soir، استفدوا مني انا شو حالتي ما درت والو. انا عباد الله نهار السبت كتمشي تتفرج في الصالات الاولى فابور، وانا فين؟ انا راه مقصر مع راسي. ماتش ديال الكره مع الدراري 100 ريال الواحد. الليل كامل، الليل كامل جري عليا جري عليك وار لا عندك شي سفر. وداك السهير الليل والقصير راه كيجبدوا الصداع. ديما كتضرب كره في الدجاج ديال شي واحد ولا كتضرب في الكراج، خرج عاوتاني صداع مضاربة الروينه. وإلا نجيتي من هذاك الصداع كتفيق صباح الحد راسك ضارك فيك الشقيقة ومدقدق وفاطر باللبن، ها 2 دراهم عاوتاني. انا دابا هادشي ما حسيت به حتى بغيت نكمل فلوس الصداق، انا ما لقيتش باش نكملهم. فين هما دوك الصحاب اللي كنا ندوقوهم من الزريعه؟ فين هما؟ عرفني شي واحد ودوك اللي كنا نقصروا معاهم نهار السبت كورة، فين هما؟ فين هما؟ حصول انا بقى كيبان لي حل واحد، وهو غنمشي نطردق هذيك الجليجه راه خازن فيها واحد 6000 وغنضي راسي. السلام عليكم. كوميديا كي جاتكم؟ ظريفين نتوما صاحبي. بالحق الا جات على خاطركم قبل ما نبداو بغيتكم كاملين تنعلوا الشيطان. واش درت لكم اخويا؟ شتي انا كندير les problèmes no problème. اي واخا وبنادم ساهل. خليكم مركزين معايا، انا راه ما كاينش تلت الخالي. بنادم كيبيع لبنادم pièce مدرحه وكيحلف لي برب الكعبة خويا تا original، انا راه ما كاينش. بنادم كيبيع لبنادم pièce XXL وكيقول لي جاتك hip hop لاصقه. شي شوية بشوية بشوية كتشبك، كيولي طيح اكثر من نايض، ما كاين قزام détail. الاخوان الاخوان نعلو الشيطان. عندك الزهرة وليدي حازتك عليا الايام جات في رمضان. لما ندخلك وسط المعمعة واخا شيرة بالحجر، لما نخليك تغني باردة باردة واللي محماه تقطع يدو راني خليت الدل. واش عباد الله انا تساريت العالم كله، رونتو شو العالم كي مرون. جيت حتى المغرب وانا ننزل على ركابيه. اما شي تواضع لا، ونزلت نتعلم الصنعة. وشفت عاد شيطان ديال دراري صغار دخت ويلي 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 يا لطيف، يا الشيطان كيقول يا لطيف ويلي على حاله. شفت شيطان ديال الكبار وانا نجمع الوقفة. دخلت عليكم بالله عمركم شفتوا شي شيطان شانق على شي بنادم وكيقول لي دير no ماي؟ ما عمركم تشوفوها بكل بساطة، لان الشيطان قوة اقتراحيه. الشيطان كيقول لك سير كمي الشيشة يا تا اللي كتعسلها. الشيطان كيقول لك سير سرق، سير شفر، سير خون، انت اللي كتكريسي، لاش كتزيد من راسك؟ كتلقى بنادم واكل فلوس اليتامى، اموال اليتامى بترقيق الميم. نهار كيحصلوه كيقول لهم ابليس لعنه والله ينزل عليك الغضب والساطع اتي. كاين شي ابليس قدك؟ وكاين بنادم اللي كتلقاه عايش بخير ما خاصو حتى شي خير، عايش حلالا طيبا بترقيق الباء. الدار مولات الدار، الطوموبيل، الاولاد، البلاد، مالو شادينو على الفساد، خايبة في التعاون. اش نشرح لكم شرح الواضحات من المفضحات. واش عباد الله كتلقى السيد بيت مقصر مدوز ليلة حمراء تحت القمره، ليلة كاملة واش اخبط شخابيط لخبط لخ. النهار كيحصلوه كيقول لهم مع الشيطان دخل بيني وبين المراة ميسيك الالوان ورسم. يا انا اللي كنت كنشخبط. ما عمرك تدخل شي حد بينك وبين مرتك، خصوصا انا. انا راني مزوجه صاحبي، حشومه وحشومه وحشومه. زيدي تعالي، زيدي سربي تلقي راسك راه شاد لينا الوقت. زيدي زيدي وقفي تم. حشومه مرت الشيطان، شكون اللي ما كيعرفهاش؟ يلا وقطع هذه تا هي حلالا طيبا. يلا سيدي حيدي تحرك مني. حشومتي خدامه معاونه معايا على الزمان، ماشي بحال بنادم ما خدامه ردام ومقابلني انا. يفوتوا عليكم الشيطان وقروا عليكم الشيطان الله ينعلو ويخزي. عمي يا ربي تسمح ليا. والشيطان تاب بنادم شخبط شخابيط لخبط لخ مسك الالوان ويرا. تبارك الله عليكم، ميرسي. الحمد لله واخيرا ولات عندنا بطوله احترافية. غير هو الا بغينا ندخلوا العالم الاحترافية ديال بصح باقي خصنا حاجة وحده، هي نتعلموا نلعبوا كره. واش عباد الله الناس عندهم بطوله الاحترافية وحنا عندنا البطولة الانحرافيه. الا جيتي تشوفي المعلقين ديال العالم كتجبرهم منوضينها، كتمشي للشرق الاوسط كتسمع اذا بعد الثورة التونسية والمصريه والليبيه، اليوم الثورة الكلاسيكية على الملاعب الاسبانية بحضور جماهير استثنائية. عندما اقول ميسي اقول الابداع، عندما اقول رونالدو اقول الاستمتاع، عندما اقول بودرباله اقول الاسترجاع. كتمشي المسار كذلك. احمد ميسيكاوي يلعب له الجمعة حلوة على الجهة اليمنى، بيحاول يعدي واحمد ورجع المسيكاوي تاني. ميسيكاوي يلعبها الحنشاوي، حنشاوي يلعبها السعيد التغماوي، التغماوي يلعبها الطنطاوي، الطنطاوي هوبا الجول خاوي. ياه يا واد يا لعيب. كتمشي اسبانيا كذلك. El balón por remate, la sagranda, Vandrieta, trabajo de la gente, la venta, la gente, Rafa, saquenta el balón, bolle, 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 عشاك. ايوا كتجين ديالنا شني كتسمع؟ الكرة في التماس. كنشاهدوا اللاعب جويعة كيتوغل داخل مربع العمليات. قد فاخ، ولكن الأرضية غير صالحة بتاتا لإجراء مقابلة في كرة القدم. واش عباد الله، واش عباد الله، لا كرة لا ملاعب لا مدربين لا مسيرين لا مخربقين، وكي كتجبرهم كتبين لك من تحت بطولة pro. واش pro عباد الله والمجاعه في التهديف؟ دابا في اوروبا كتجبرهم كيعرضوا لك الاهداف ديالهم السيمانة في التلفازه، وكيعملوا لك واحد top 10 ديال احسن 10 اهداف اللي تسجلوا، وحنا كنعرضوا الاهداف ديالنا من شهر لشهر. قال لك حقا باش كنكونوا يلاه قورنا باش نعملوا ال top 10، كتجي تشوف ديك ال top 10 كتجبر فيه 5 البيوت، الواعر فيهم كتسمع سجله مدافع براسيه جميلة ضد مرماه. وباش يعجبوك شي قنوات ديالنا من الليل كيبقاو يعاودوا لك في ديك 5 البيوت اللي تجمعوا في ذاك الشهر، والشهر اللي ما كيتجمع والو كيكتبوا لك نعتذر على عدم ثبوت رؤية الاهداف هذا الشهر. تصوروا معايا ديك النهار جالس كنتفرج في ماتش البطولة، كنتفرج ماركة الفرقة مشاو كيجريو فرحانين، واحد شوية هما بانوا لي الحكام بثلاثة تابعينهم كيجريو، حيدوا التونيات وزلقوا معاهم. ملي سولوا الحكم الرئيسي بالليل في العالم الرياضي قال لهم عذروني راه بدون شعور راه 6 شهور وانا كنحكم ما كاين غير السفر اللي مثليه. اما واحد deuxième division رجع بحال الجوطيه كلشي فيه كيتباع. بالحق اللي كيعجبني انا هما الهوات. حتى الا ما تفرجتيش في كره، حتى الا ما تفرجتيش في كره كتفرج في التفرشيخ. اضعف الايمان كتفرج في الحكم كياكل الدق في الاخر. حكم في الهوات راه ما تمناهاش لعدوك، كيتخلص 500 درهم من الماتش بالحق كيديما يعاود. عباد الله كيعراقوا على الطرف الخبز وهو كيزرق عليه. انا راه ديك النهار بقوة الفقصه مشيت عند واحد الطالب عطيته 50 درهم قلت له عافاك لما دعينا مع الكره ديالنا، وبدا كيدعي يا ربي وترزق اللعبة ديالنا الركابي امين، يا ربي وترزقهم السفل امين، يا ربي وتعفوا عليهم التفاح والعنب، يا ربي وخذ الحق في زينب، يا ربي وصبر الجمهور ديالنا في deuxième division، يا ربي وشوف من الحق التعليق ديالنا في التلفزيون، يا ربي ودي المسيرين اللي ناويين الغدر، يا ربي وبعد التونية على الملاعب ديالنا ورزقنا العشب الخضر، يا ربي وفاجئ على المنتخب ديالنا، يا ربي وبعد عليه شبح الكابون. ميرسي. بالنسبة للاخوان اللي بغاو يصوتوا عليا انا راه عندي رقم 1، والرمز ديال الحزب ديالي هو المشطه. انا راه ما غاديش نقول لكم غنجح زفت لكم الشوانط نخدم لكم الدراري نحيدكم الكاريان، انا حيدت الدرس 3 ايام وهي مسهراني. انا الا جاب الله وربحت 10 المليون غادي نتزوج. انا قالت لي زهيره لا ربحتي 10 مليون ناخذك. انا قلت لها والله وربحت 10 مليون تندير لك العرس. وانا دابا ما عرفتش ان العرس غندير ليه، حيت كاين شي انواع ديال العراس، العرس ديالنا حنا ديال البيشان، والعرس ديال هذوك الناس اللي عندهم الصلعه. وكتكون عندهم واحد الصلعه زوينة، ماشي بحال هذه اللي عندي انا كيبان راسي بحال العظم ديال l'avocat. وتا هضرتهم كتكون زوينة، كيهضروا بابا. هذوك الناس اللي في عرسهم كتلقى العريس وازن تبارك الله على خير، والعروسه كتلقى صغيرة وزوينه، كيبانوا ويا بحال 8 والفاصله. وإن انا ما سوقيش فيهم يعرسوا لي يدبروا راسهم، صباح مواليه الملحة والسر عليه. ادوي معايا على عراسنا حنا ديال الطبقة الشعبية، كتلقاهم دايرين باش وربعه البوات زنيده، والعريس ديما كتلقاه ضعيف وداخل الزمان، كتضرب عليه من البعد باين عريس الغفلة. والعروسه كتلقاها غليظة، كيبانوا ويا بحال ال boîte vocale و appelle-moi s'il te plaît. والعريس مسكين كتلقاه شبعان كريديات ومريح في البرزه وكيضحك، كيسالي العرس كيمشي يسلم نفسه للسلطات المحلية. والعروسه كتلقاها بنت البلاد 15 عام ديال بيكوزو السورجي، وكتلقاها كتجمع كتخسر 1600 وكتخسر 400، ومني كيقرب العرس كدير القرعة ديال الفرية كتقول لهم شوف تعطيوها لي انا الاولى. واش العرس طالع بقرعه الفرية تفرح ليه؟ للتذكير فقط، زهيره عندي انا راه دايرة قرعه ديال 1200 وكتاخذ هي الاولى. نرجعوا للعرس ديالنا. مع الدخلة ديال العرس كتقبط العروسة غارق وسط واحد ال costume ما كتعرفش شكون اللي لابس الاخر، وداير واحد الكرافطه قد المسند متقل عليه لايحه اللور، ومرة مرة كيضرب دوره ديال الطيابات. ياك ما خاصكم الحامض، يا نهار اسود صفقوا على الحامض. ومت العروسة شي لابسه واحد القميص فيه 86 لون، تقول كاتالوج ديال الصباغه، وشاده ثانية خاشيه هنا، والدور ترش في الملحة بحال خدامه مع مون الشوايه. قالت لك حقه خايفة على بنتها من العين، مجوجه كاجول الحي الصناعي كاع يعرفها، وجايبين واحد ال groupe ملقط ما عندهمش ال matériel مكملين الطعارج، ونتقدمهم واحد الكوامانجي شعره واقف بحال الشجرة ديال السواك، وعندو واحد ال moustache تشعل فيه العافية ما طفى حتى 45 يناير. واش بارك يغني؟ واش بارك يغني ليهم زعما راه فنان. ومريم مريمتي، وينقز عليه واحد خاينه من اللور من هذوك صحاب الخطوط الجوية. ومريم مريمتي ما غديرش لينا العلوه. والله يجعلك تعاود، انا يلا خارج والله ترجع على قبلك. واحد شوية كيدخلوا السربايه تما ولاد الدرب، فهمتي، لابسين سروال قطيفة وصندل الصباع كيدوروا يفرقوا في الحلوة، وجميع الاشكال ديال الحلوة كيتكالوا الا مسخوط الحلاوي هو داك الفقاس كيبقى شايط ديما في الترسيل. وإن راه تا ولد الحرام كيلصق في لها، خاصك شاريج ديال اتاي باش دوزو. وإلا انا راه ما كاينش اللي كيسالي معايا في العرس قد النقافه. ديك النقافه ما عرفتش ديما كتلقاها خاسرة بحال مدوزه الحبس، وفهم، وعندها واحد الصوت بحال الدعدوع، وبارك عليهم جيبوا الجاوي جيبوا البخور جيبوا مشمهم الزهور. يا ودي جيبوا الناس يتعشاو وراقش لهم الجوع. واحد شوية كيجي واحد كيهز الميكرو، يلا 10 10 في الطابله، ولا عندها شي دري صغير ديرو قدامها. الله يا ودي على 10 10 مالنا راكبين مع خطاف. واحد الحاجة اخرى، انا مع دوك صحاب الكادوات، انا ما عرفتش كاع اللي جاي في شي عرس كيجي معاه في ال cadeau مانطا، ولا ما جابش لك مانطا. ولا ما جابش لك مانطا كيجيب لك زينة ديال الكيسان زعما مشروبات. ما حنا ما غنشربوا عصير، ما غنشربوا حريره، ما غنشربوا صوبه. واني راه هادشي كامل ما كاينش اللي كيعجبني انا قد العرس اللي كيجيبوا فيه العونيات. وهذوك العونيات تما شحال فيهم ديال الكذوب، وكيبقاو يغنيو ويشكروا في العروسة، يشكروا فيها، هي راه جبتها تكتب فيها فرد منزلي. واش بارك يقولوا لها؟ عنده زين عنده الحمام دايرو في دارو، عنده زين عنده الحمام دايرو في دار، عنده زين عنده الحمام. المهم زهيره، الا جاب الله وديت 10 المليون راه غناخذك، والا ما جابش الله التيسير الله يسهل عليك مع داك المشعكك ديال الوطن.